بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم مع هذا اللقاء الجديد. كثرت المضادات الحيوية حول العالم، ولا أبالغ إذا أقول كل يوم لدينا مقال حول المضادات الحيوية، ومباهاة طبعا، يعمل ويعمل ويعمل، ولكن سرعان ما تمضي أيام، ولا أقول أشهر أو سنوات، أيام، نجد أن هذا المضاد الذي كان عملاقا بالأمس أصبح قزما اليوم. لماذا؟ لأنه أصبحت له مقاومة، ومقاومة المضادات الحيوية تعتبر من أشد التحديات في العلم هذا اليوم أو هذا العصر. بالمقابل لدينا من المضادات الحيوية الطبيعية الذي شهدت له ليس أيام وليس أشهر بل سنوات وعقود أيضا من الزمن. العكبر، هذا المنتج الغريب في شكله، من منا يصدق أن هذا الشكل يخرج أو هو من منتجات مملكة النحل؟ من منا يصدق أن هذا العكبر هو جزء لا يتجزأ من منظومة العسل؟ هذا المنتج هو مضاد حيوي طبيعي يضاهي كل المضادات الحيوية التي عرفها الإنسان، بل وأقول أيضا والتي سيعرفها الإنسان. له قوة في الاستشفاء يعني لا يصدقها عقل. النتائج على الأرض هي الواقع، هي الدليل الأكبر. دوما يقول ما هي الأوراق العلمية، ما هي الثبوتيات، وين الدلائل؟ من أقوى؟ الدلائل التي تكون عبر سنوات وسنوات وسنوات، وكما نقول في لغة البحث العلمي الميتا ستادي، ولا مجرد بحث هنا وهناك أخذ كم من العينة، 100 ولا 1000 من العينات، وأجرى عليها هذا البحث؟ ونحن نقول عقود ومئات من السنين. يا ترى كم حالة في هذه المئات من السنين؟ المزيد من أسرار هذا العكبر وطرق الاستشفاء، ومن هم الفئة المستهدفة لهذا العكبر، نحاور نحال فلسطين وخبير العلاج بالنحل ولسع النحل البشمهندس راتب سمور. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا بك دكتور، حياك الله. العكبر في أجمل منه؟ والله بالنسبة إلي لا أتخيل قديش بقول منتجات النحل واللي حكينا عليه حاجات إعجازية. بعتبر العكبر أو العكبر أو البروبوليس هو نقف عنده، مش نقف، يمكن هو بتفوق. حتى شوف سم النحل قديش له نتائج. طبعا بالنسبة لقناعاتي العكبر له أشياء غير عادية. يعني يعجز حتى لسع النحل ما بيفيدش فيها، وغذاء المملكات ما بيفيد فيها، ولا حبوب اللقاح ولا أي منتج إلا البروبوليس. يعني وكلمة البروبوليس هي كلمة لاتينية عبارة عن مقطعين، برو اللي هي بداية دايما، صحيح، وبوليس مدينة. هذا باللاتيني يعني مقدمة المدينة. عشان هيك بدنا نعرف أصلا السر في الشفاء في هذا المنتج. السر في هذا المنتج إنه في طبيعة النحل بنلاقي النحل بيجمعوا وبسكر فيه الابواب. هلقيت في فتره بدايه الشتاء، وهلقيت احنا بادين لو كل نحال اطلع على باب الخليه حيلاقي بدا الباب يضيق،
يسكر النحل. احنا كبشر في الشتاء بتلاقي الواحد طبعا. بده يدفي حاله وبحط حرامين برضه فوق وتحت يغلق وكله الأبواب والنوافذ. بالضبط. وهو نفس الكلام بيخلي بس فتحة بسيطة اللي ما يخليش تيارات هواء تطلع وتنزل ويكون دفع له. أي شقوق أو فتحات في الخلية وجوانبها بيسكرها. الأهم من هيك إنه الملكة لما بتحط البيض نعرف الحشرات إلى 4 أطوار، بيضة ويرقة وعذراء وحشرة كاملة. صحيح. معظم الأطوار بتعيش في العين السداسية. فلما تطلع النحلة من العين السداسية وتفقس بدها الملكة تحط بيضة بدالها. طبعا مكانها صار ملوث. فكيف النحل بده ينظفه؟ كيف الملكة سبحان الله لو اطلعت عليها لما تيجي تحط البيضة في العين السداسية تلاقيها بتحط راسها في الأول وبعدين تطلع وبعدين بتحط مؤخرتها. ليش؟ تتفحص وتطمن إنه ما فيش ميكروبات ولا في فطريات ولا. إحنا طالما قلنا النحلة فيها إلها أطوار زي بالضبط طفل انولد 7 أشهر بنفع نروح على البيت بنحطه في الحضان. وهذا إحنا بنسميها الحضنة في النحل. في علم النحل بنقول عنها الحضنة لأنها هي اللي بتحضن البيضة واليرقة والعذراء. فقبل ما الملكة تحط البيض فيها تطمن. طب إيش النحل بيعمل؟ الشغالات بتروح بتجيب البروبوليس هذا أو العكبر باللغة العربية الفصحى عكبر يعكبر ولها صمغ النحل برضو من أسمائه. بتجيب البروبوليس وبتصير تسقل العين السداسية من الداخل، يعني تقصرها قصارة هيك تعقيم. العلماء بيقولوا إنه العين السداسية اللي الملكة بدها تحط فيها بيض تعتبر معقمة أفضل من أفضل غرفة عمليات في العالم. يا سلام. ليش؟ لأنه كل الميكروبات والفطريات سواء بكتيريا فطريات وغيرها، لدرجة إنه بديش أقول المراجع العربية، هات لي أي مرجع أجنبي أول ما بنتكلم عن البروبوليس يقول لك البروبوليس مضاد حيوي طبيعي ضد الفطريات والبكتيريا والفيروسات. تحت كلمة الفيروسات بحط 1000 خط. احنا اليوم بنقول كوفيد 19 وكورونا، طالما كل العالم مقتنع وبيقول لك هذا ضد الفيروسات ودون مقاومة ودون يعني سايد افكت فيش نهائيا، مالوش اضرار جانبية مطلقا. فلما كل العالم بيقول ضد الفيروسات، ليش ما احنا نفكر إن والله هذا نستخدمه حتى في كورونا؟ طبعا. أنا بصراحة استخدمته في كورونا بشكل لا يتصور عقل. والحمد لله نتائج غير عادية، ما بقولها كلام، بقولها حقائق على الأرض. وعملت تجارب ومثبتة وأسماء وتلفونات وإلى آخره. فهذا يعتبر شيء خارق للعادة. طالما كل الكون ببحث عن تطعيم لقاح، انت واحد انصاب بالكورونا ايش بتعمل له؟ البروبوليس احسن، افضل شيء البروبوليس، وبيعطي لك نتائج اسرع مما تتخيل. يعني الان كل العالم يتغنى بالمضادات الحيويه، وكما ذكرت كل يعني يوم في عندنا جيل جديد من هذه المضادات. يعني وبالرغم من ذلك المشاكل تزداد. صحيح. طب يا اخي غير. صحيح. معروف اللي هي المضادات الحيوية الكيميائية إلها تأثيرات جانبية معروفة كثيرة. يعني بعمل ريزيستنس أو مقاومة دغري البكتيريا أو هذا بتقاوم، بعد هيك خلاص جيب غيره أو زيد التركيز. لكن هذا سبحان الله لو زاد التركيز على الفاضي ما بقول لك. لكن البروبوليس لأنه مادة طبيعية مخلقة طبيعيا لا تستطيع أي صناعة في الكون إنها تصنع حاجة طبيعية، وبالتالي نفس الكلام البكتيريا أو الفطريات ما بتقدر تعملها مضاد أو ريزيستنس، بتقدرش تعملها مقاومة. ليش؟ لأنها مادة طبيعية، كيف بدها تنتجها؟ وبالتالي يعني الآن حين نتكلم على مجالات الاستقطاب والشفاء من الأمراض، وكما نقول يعني الفئة المستهدفة من الناس، صحيح، الأصحاء قبل المرضى. شيء طبيعي، وهذا يعني مش الوقاية خير من قنطار علاج. طبعا. إذا لازم يكون هذا البروبوليس عنوان متواجد في الصيدلية المنزلية. أنا بقول الطبيعية. أنا وجهة نظري مش بس بأكدها، أنا دائما بنصح فيها إنه لا يستغني أي بيت عن البروبوليس. طبعا.
ما بيستغنيش عنه لا الكبار ولا الصغار. طبعا. حتى موضوع الالتهابات مثلا الحلق، موضوع التهابات القولون، التهابات اي شيء، حتى الجروح والقروح، كله طالما هو مضاد حيوي يبقى ما فيش نقاش. لما نروح عند يعني لما هم يروحوا يعني الحمد لله يعني الحمد لله هذه المنظومة بتلاقي ايش كتب لك مضاد حيوي، ايش كتب لك مضاد حيوي، حطه عندك في البيت، هي مضاد حيوي طبيعي. ايوه مش بس هيك، يعني المضاد الحيوي ممكن يقتل البكتيريا الضارة والنافعة. الضارة والنافعة. هذا بيعزز البكتيريا بالضبط، هذا بيعززها وبقتل البكتيريا ولا بيأثر على كرة دم بيضاء ولا بيعمل. بالضبط. يعني حتى من استخداماته احنا في شغلنا في العلاج بالنحل نستخدمه في اشياء كثيرة جدا. عشان هيك لما بنقول ما بيستغنيش عنه اي حدا، اي واحد من فوق سن ال40 بينصحوا في الطب ايش؟ خذ بيبي اسبرين، صح؟ عشان مليون سيولة في الدم. طب هذا بيعمل سيولة في الدم محمودة طبعا، بيعملهاش اللي حل طبيعية يحتاجها الجسم. بالضبط. فهذا شيء غير عادي، بنشط الدورة الدموية بطريقة يعني سيركيوليشن بتصير نشطة جدا للدم، وبتعطي يعني بتوصل للمناطق اللي ما بيصلهاش الدم. يعني مثلا مريض السكر تلاقي كثير من الحالات بيكون الأطراف ما بيصلهاش، فاحنا بنستخدم له البروبوليس، هذا بينشط الدورة، بتلاقي بيبدأ تتحرك الدم عنده. ومش بس هيك، هذا مش مادة حلوة نقول والله ممكن تأثر أو شيء على مريض السكر. بالمناسبة يعني على ذكر مش مادة حلوة، الجميل والغريب انه تخيل احنا بنحكي من منتجات عسل حلو، والأكبر ايش؟ مر جدا. مر جدا صحيح. وفي دائما بنقول في كل شيء مر تكمن ايش؟ الفائدة. حقيقة علمية استشفائية كبيرة جدا جدا. هذا صحيح. يعني في أنواع من الأكبر، طبعا هو أنواع كثيرة وأشكاله كثيرة، يعني بيتراوح من بين الأبيض لما بيصل للأسود، مرة بالأصفر بالبني حتى بالأخضر بالأحمر. أنواع البروبوليس حسب المصدر، زي ما تكلمنا في حبوب اللقاح في غذاء الملكات وفي العسل، نفس القصة بنلاقي بيختلف من مكان لآخر حسب. الآن أفضل طريقة نقدمها وصفة هدية للمتابعين، كيف يستخدم الأكبر؟ كم في ناس كثير بيسأل بقول لك أنا عندي حصلت على الأكبر كراتنج هيك كتلة زي مثلا مادة صلبة مثل هذا. نعم صحيح. بقول لك كم آخذ منها، كم أضع منها، جرام 2؟ الصراحة أنا كل اللي بيسألوني حتى من خلال التواصل الاجتماعي وحتى عندنا وكذا، دايما بسأل إيش الأكبر المتوفر عندكم؟ هل هو على صورة صلبة زي هيك، أو على صورة مثلا بودرة صحيح مثلا صحيح. طيب هذا بودرة كويس صحيح. في ممكن متوفر على صورة قطرة أو محلول سائل جميل، حسب المتوفر. فيه على صورة كبسولات احنا بنعمله طبعا هذا بالضبط. فالمتوفر عند الشخص شايف بنحدد له طريقة الاستخدام. طبعا طريقة الاستخدام تختلف حسب المرض، حسب الحالة الصحية للشخص، حسب انه طفل ولا كبير ولا صغير، كل واحد الجرعة بتختلف، ما بنقدر نعطيهم كلهم جرعة واحدة. لكن بصفة عامة هذا متوفر عند معظم النحالين وناس كتير بتستخدمه. ممكن اوصف لهم وصفة كيف يستخدموه، يعني باعتبار بياخدوا كتلة بسيطة، هو بيكون طري في درجة الحرارة العالية، لكن في الباردة بيكون صلب في ارتفاع درجة الحرارة. ليش بنسميه حتى غراء النحل؟ صحيح. أو على أساس صمغ النحل كمان. طيب فبياخد مقدار شيء بسيط، هذا لواحد كبير قد حبة الحمص تقريبا الكبيرة، هذه بياخدها وبصير يمضغها مضغ لمدة نص ساعة. هي مرة. المرار هذا هو سر الفائدة. بالضبط. المرار هذا يستحمله، مش بس يستحمله، بعد شوية حيلاقيه ينبسط عليه أصلا. ليش؟ لأنه بيعطي له طعم، بصير يخف المرار، لكن بيعطي له فائدة رائعة جدا. المرار هذا احنا بنسميه في علمنا كعلم نحل بنقول عنها فلافونويدز، أو اللي هي مضادات الأكسدة، اللي هي فيها كل العلاج ضد السرطان وضد الالتهابات. هذا اللي بدي أحكي
بحكيه أنا فعلا التركيبة الكيميائية الطبيعية لهذا الصمغ، صمغ النحل هي مجموعة الفلافونويد بالضبط. هذه المواد الصفراء. صحيح. هذه المواد الصفراء تكلمنا عنها، فاكرين كثير أيام ما تكلمنا على تنشيط الدورة الدموية الخارجية اللي من ضمنها الدماغ. صح. نعم. هذا مغذي رائع جدا جدا جدا. بالضبط. يعني احنا لما بنيجي بنقول موضوع الفلافونويد، أنواع دير بالك من الفلافونويد صح. مضادات الأكسدة هذه احنا بنعتبرها في علمنا هذا مضاد للسرطان مباشر. اللي الآن مثلا في أوج كوفيد 19 كانوا يحكوا على مادة اسمها الكويرسيتين. نعم. هي من الفلافونويد. ما هذا ايوه بالمناسبة في البروبلس بالضبط موجودة. اي نعم. هذه أساسية. عشان هيك حتى مرضى كوفيد 19 أو مرض الكورونا معظمهم حتى بعد ما ربنا يشفيهم من المرض بصير عندهم مشاكل في الصدر. تداعيات بالضبط. هذه ايش علاجها؟ البروبلس. طبعا. ليه؟ بيعمل نوع من تحليل الجلطات. صحيح. اللي التجلطات اللي بتكون في الرئتين، عشان هيك بيستفيدوا وبتحسن والى اخره. لو بدي اتكلم عنها تحفيز المناعه بالضبط، وتقويه زي ما حكينا الدوره الدمويه بشكل عام. هذا صحيح. يعني في من الحالات اللي بتكون طلعت من كورونا تعبانه وصدرها يعني صوره الاشعه بيضه زي ما بيقولوا، بدون مبالغه تلاقي انه لما بياخذ البروبلس حتى لدرجه اللي بيكونوا يعني ارتفاع في درجه الحراره، التهاب شديد جدا. صحيح. وبيعطوهم يعني مخفضات حراره بطريقه جنونيه في الوريد بدون فائدة. والله في حالات انه خلال 12 ساعه بعد ما اخذوا البروبلس، بس طبعا على صوره محلول، انه الحراره نزلت ما شاء الله ورجع الوضع طبيعي بدون مبالغات. حالات مش بذكر حالات كتير. فهذا أنا مش بدنا نركز إنه نقول لكورونا إنه والله هو علاج، لا، إنما بنتكلم إنه له دور كبير في هذا المجال، بالإضافة لإنه طالما مضاد حيوي فبنستخدمه في كل الالتهابات بصفة عامة، سواء اللوز حتى الجروح حتى القروح حتى قطرة للدنين. بدناش نقول استخدم للعينين، يعني بنستخدمه للعينين بس بطريقة مختلفة. شايف التهابات الفم، تقرحات الفم واللسان واللثة، كل مشكلة لها علاقة بالميكروبات بالضبط، بكتيرية أو فيروسية. هذا صحيح. فهو هذا معجزة أنا بعتبرها معجزة الكون من كتر ما هي لها فوائد. يعني بدي أضرب مثال بس واحد لعلاج، بس قلت لك ما بينفع معاه لا حبوب لقاح ولا غذاء ملكات ولا لسع نحل ولا شيء. هذا أقول لك يعني من خلال المعجزة اللي بتعمل. أجتني حالة سيدة هيك في الثلاثينات من عمرها، بتقول لي أنا الثاني قصول مش عارفة تتكلم، لسانها قصولها إياه من الشمال. فبقول لها طيب، بتقول لي والسنة قصوه كمان مرتين. وبعدين قالت أنا مدرسة، بطلت أعرف أحكي مع الطالبات، صرت أخذ إجازة بدون مرتب وأنا مستقبلي ضاع. بيقولوا لي بدنا نقصه كمان مرة. قلت له ما ضلش إشي في لساني. قالوا بدنا نحولك برا أو كذا. في علاج؟ قلت لها العلاج واحد من اثنين، ممكن علاج سهل وبسيط، وممكن علاج ممكن يطول في الوقت. لكن قالت إيش هتعمل؟ قلت لها بس بدي أبدأ في العلاج البسيط. رحت جبت قطارة من البروبلس زي هذه، قلت لها افتحي أمك، حطيت لها نقطتين ثلاثة هيك، حرك لسانك، حركته. قلت لها طيب هذا بتستخدميه بالطريقة كذا، الأكل كذا، الشرب كذا، وبتجيني يوم السبت. كان يوم 4. بتقول لي أي سبت؟ قلت لها السبت الجاي. أجت يوم السبت، بقول لها تقول لي أنا مش مصدقة إيش صار فيا. بقول لها إيش؟ تقول لي زي ما أنت شايف أنا بتكلم الطلاقة. سبحان الله. تعالي لي يوم 2. أجت يوم 2، بقول لها تقول لي أنا الحمد لله تمام، بدي أعمل دراسة عن حالتي. بقول لها إيش حالتي؟ قلت لها إيش تخصصك؟ لا، بتقول لي أنا كلية علوم تخصص أحياء. قلت لها اعملي ما فيش مشكلة. بعد 20 يوم أجت بتقول لي أنا الحمد لله شفاء تام، بدي أتعالج للدوالي. قلت لها هذا بده لسع نحل، موضوع تاني.
هل يا ترى في الكون بيعمل شيء زي هيك؟ إذن هذه هي فعلا، وهذه دعوة لأولا الزملاء الأطباء، يعني تذكروا البروبلس، لا تجعلوا روشتة من روشتاتكم تخلو من هذا البروبلس. يعني هي لا تخلو من مضاد حيوي، أخي هذا مضاد حيوي. أما أنتم الإنسان المواطن الغلبان المريض الغلبان، فخلي في بيتك بروبلس، فهو الملاذ الآمن إن شاء الله وعلاجك بإذن الله. ودوما نرجو لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.